بحشو واحد وبالعجينه راكي رايحة توجدي كامل هاد الانواع تاع المملحات. الخدامات enregistrez la vidéo، راكم رايحين تسحقوها. يجوا خفاف وبنان ومفرمجين، واش نحكي لكم؟ ما عليكم غير ديروا j'aime و abonner عند ساره كوك ديزاد، وروحوا جيبوا هذيك الطابليه وروحوا ندخلوا للكوزينه. جيبوا المقله ديالكم، ديروا فيها حوالي 2 مغارف كبار تاع الزيت. هنا عندي نص صدر تاع دجاج اللي كنت رحيتو في ال hachoir كيما راكم تشوفوا، ونروح نديرو يتقلى مع حبه بصله تكون كبيرة. غير نشوف البصل تاعي دبال، نفرغ الدجاج ونخليه يتقلى، نزيدو شوية معدنوس ومع الاخر نزيدو شوية فروماج. هنا عندي خبز تاع tortilla، كنت درت فيه la farce وشوية شيدار ولا موتزاريلا واش حبيت. شكلتهم مقروطات كيما راكم تشوفوا وقسمتهم على ثلاثة هكذا باش نخرجوا ثلاث انواع. النوع الاول راح نرمدو في la chapelure. جبت حبه بيض ضربتها مليح، رمدتهم في البيض ومن بعد زدت لهم la chapelure كيما راكم تشوفوا. وهذاك البيض اللي بقالي ما نرميهش، نزيد له شوية كريمة سائله باش ندير به النوع الثاني. نطليهم من الفوق ونزيد لهم شوية شيدار ونروح نكراتينيهم في الكوشة. هنا جبت ال panineuse تاعي اللي كنت شريتها جديده، هذه اول مرة ندشنها وشحال فرحت بها. بالخف سخنت، نبريسيهم كيما راكم تشوفوا، voilà. ومن جهة نروح نقلي هادوك اللي درتهم في la chapelure، نحيهم يقطروا ونروح نجيب ال mini four تاعي دا شفيتو عليه، هذا تاع Géant، درنا به حاله في mini four air fryer au même temps ventilé، يطيب ويحمر في دقيقه. وشوفوا لي ال mini tacos gratinés تاعي كيفاش جا. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم.